بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. يعني ايه اخوات؟ يعني ايه اختي او اخويا؟ انا الحقيقه ما اعرفش اي تعريف تاني لاختي غير ان هي انا. اختي يعني انا، يعني لما انجح او اترقى او اتجوز او اخلف اكيد هفرح لنفسي قوي، انما اللي بيفرح زيي بالظبط وكانها انا هي اختي. اختي او اخويا يعني ظهر اتسند عليه في وقت شده، يعني حد يسمع لي من غير ما يتأفف ولا يتضايق ولا يزهق ولا يمل، يعني حضن وحنية وطبطبة ودراعات مفتوحة في وقت ضيق وخنقة. يعني ايه اختي او اخويا؟ يعني ناس عارفين طباعي وشاربينها وبلعينها وفاهمين اولي من اخري، ومحدش في الدنيا فهمني ولا حافظني زيهم. يعني عشرة عمر على الحلوة والمرة، يعني ظروف صعبة مرينا بيها سوا وعديناها سوا، يعني 4 حيطان واحدة عشنا جواها وتنفسنا نفس الهوا وكلنا في نفس الطبق ونمنا نفس النومة وتعاقبنا نفس العقاب وتربينا نفس التربية. أختي أو أخويا يعني ممكن نختلف في الطباع، وممكن نختلف ونتخانق ونمسك في بعض، وياما ضربنا بعض واحنا صغيرين زي كل العيال، بس في الآخر في أم واحدة وأب واحد كان يضمنا في حضنه ويقول لنا ملكوش غير بعض، احنا هنمشي من الدنيا وانتوا ملكوش غير بعض. يعني ايه اختي؟ يعني ام ولادي. يعني ايه اخويا؟ يعني ابو ولادي، يعني محدش في الدنيا هيحب ولادي وهيخاف عليهم من بعدي زي اخواتي. يعني ايه اخوات؟ يعني لغاية اما اموت انا مش وحيدة وعندي عزوة في الدنيا. في ايه؟ اخوات يعني اخلاص وحب مجرد من غير اي مصلحة. انا بوظت الحلقة. معرفش انا بقى يعني ايه اخوات مقاطعين بعض، او اخوات بيكرهوا بعض، او اخوات بيناموا ليلة واحدة من غير ما يكلموا بعض. الحلقة باظت يا اخوان، اطلعوا تتفاصل.